السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم نضرب معزوفة على الجيتار، اتمنى تعجبكم. اني ما اعرف، بس مبتدئ يعني جاي ادرس جديد، بس ان شاء الله اسمعكم شي حلو. خلصنا الجيتار، نروح على هذه، ما اعرف شو يسموها والله، بلكي نشوف نعزف عليها زين. يا الله اصبر. طبعا خلصنا، اتمنى عجبكم، بس اني ما بعدني لازم لي شوية حتى اعرف واعزف مقطوعات شوية شوية. على كل اعرف اني لخبطت، بس ان شاء الله اشوفكم شي احسن، استنظروني باغاني جديدة، وتحياتي لكم اخوكم جيفانو العراقي.